فاكرين قبل الميد ترم قلنا معنى كلمه سنجولار بوينت يعني ايه؟ يعني بوينت بتخلي الفانكشن نود اناليتيك، صح؟ نود اناليتيك يعني ايه؟ يعني بخلي في الاخر المقام بزيرو او الدينومينيتور بيساوي زيرو، صح؟ كانت دي اشهر حاجه. طيب الريزيديو بيساوي 1 التعريف الرياضي بتاعه كده 1 على 2 باي اي تكامل على مسار مغلق للداله بتاعتي بالنسبه لمين؟ بالنسبه لزد. طبعا واضح ان انا عشان احسب الريزيديو عندي 3 احتمالات او 3 اختيارات، ايه هما؟ حسب نوع السنجولار بوينت. لو الزد نود ريموفبل يبقى ساعتها الريزيديو بيساوي زيرو. ولو حد فاكر يعني معنى كلمه ريموفبل هي ايه؟ انا لما ابدا افك السيريز بتاعتي كان اخر حته في سيكشن 6 او سيكشن 5 ان انا لما افك السيريز بتاعتي هل يبقى في اي حدود درجتها سالبه؟ لا، يبقى كل الحدود مالها درجتها موجبه. كويس كده؟ تاني حاجه لو الزد نود بول في اوردر ام. بول في اوردر ام ده معناه ايه؟ ان انا عندي ام او اعلى باور في الحدود السالبه برضو الديجري بتاعتها يعني مثلا لو الاكسبانشن عندي كده هنا مين اعلى باور؟ نيجاتيف 2 يبقى ده اسمه بول اوف اوردر 2. كويس كده؟ اخر حاجه الاسنشال لو الزد نود دي اسنشال سنجولاريتي، ولو فاكر برضو معنى كلمه اسنشال في اخر سيكشن 5 ان انا لما افك الاقي كل الحدود درجتها ايه؟ سالبه، يعني كل الحدود بتاعتي الديجري بتاعتها سالبه. كويس؟ ساعتها الريزيديو بيساوي كوفيشنت زد ناقص زد نود باور نيجاتيف 1. كويس كده؟ تعالى انت نشوف نطبق الكلام ده بالراحه ازاي في المسائل. بيقول لي ايه؟ فايند ذا ريزيديوز بتاعت الفانكشن اللي هي زد بلس 1. ما الريزيديوز دي حاجه رياضيه بحسب منها التكامل على مسار مغلق. التكامل على مسار مغلق بيساوي 2 باي اي في مين؟ الريزيديو. فهي حاجه رياضيه بتساعدني ان انا احسب التكامل على مسار مغلق. كويس كده؟ طيب فلو اف زد بتساوي زد زائد 1 على زد تربيع ناقص 2 زد. هنا مين السنجولار بوينتس اللي عندي؟ النقط اللي فيها مشاكل دي. اصفار المقام يعني يا جماعه، صح؟ اللي هم زد نوت بزيرو او كام؟ او زد نوت بزيرو. في اي مشكله؟ يبقى انا عندي يا اما زيرو يا اما بزيرو. تعالى نشوف بنتعامل معاهم ازاي بقى. اول حاجه عايز اعرف نوعها ايه؟ ما هي دي الفكره. انا عايز اعرف هي دي ولا دي ولا دي. ده السؤال اللي عندي. انا عايز اعرف زد نوت بزيرو هو النوع ده ولا النوع ده ولا النوع ده. بعمل ايه؟ بتاخد ليميت لما زد تروح للزيرو. بص بقى زد في اف اوف زد اللي هي من الاخر دايما تاخد ليميت زد ناقص زد نوت. والليميت ده عنده كذا اختيار. لو اداني رقم هو الام طبعا. لو اداني رقم يبقى الام هي الام. طب لو اداني زيرو يبقى الام اقل من الام. ايه معنى بقى كده الكلام الغريب ده؟ تعالى نشوف نطبق الكلام ده ازاي. هنقول ايه؟ نعتبر ان ال بتساوي 1. نعتبر ان ال بتساوي 1. تعالى نطبق ده بقى كده التست ده. يبقى ليميت عند زد لما تروح للزيرو زد ناقص صفر اس 1، صح ولا لا؟ في اف اوف زد. اف اوف زد اللي هي دي زد بلس 1 على زد بزد ناقص 2. في حد عنده مشكله؟ هلاقي الزد اللي تحت راحت مع الزد اللي فوق. تعالى نبدا نعوض بقى. هلاقي الكلام ده بيساوي كام؟ 0 زائد 1 على 0 ناقص 2 بيساوي سالب كام؟ سالب. ركز لما الليميت دي اللي انا بعملها دي ده تيست. لما التيست ده يديك رقم ساعتها ان الام كام؟ هي ان. الان هنا كام؟ مش انا افترضته بواحد؟ لما افترضته بواحد يبقى انا ضربت في قوس اس 1، صح ولا لا؟ يبقى ساعتها ده بقول في اوردر كام؟ صح ولا لا يا شباب؟ وساعتها هيكون الحاجه بتاعتي بول في اوردر 1، صح ولا لا؟ طيب كويس. في طريقه ثانيه برضه. ايه هي؟ اللي تحت الديجري بتاعتها كام؟ 2 واللي فوق يبقى لما اطرح الديجريز يبقى كام؟ اللي تحت مصفوفه يطلع 1. دي طريقه برضه الدكتور بيقولها ساعات بس ما تنفعش في كل المسائل، فعشان كده بقول طريقه اللينز دي طريقه عامه. فيبقى ده بول في اوردر كام؟ بول في اوردر. طب اكمل حاضر سؤال ثاني. يبقى انا عندي بول في اوردر ايه؟ بول في اوردر. تعالى بقى نحسب يا جماعه الريزيديو نفسه. نحسب الريزيديو نفسه. لحسن الحظ لما يكون عندي بول في اوردر واحد الليميت دي. تعالى ارجع بس بص هنا كده. لما تحط الام بواحد ايه اللي يحصل؟ لما تحط الام بتساوي 1 مش المساله طلعت ام بتساوي 1 بول في اوردر 1 ده خلاص بواحد. فهل هنا في تفاضل كده؟ مفيش تفاضل. وده يبقى زد ناقص زد نوت في اف زد. مش ده اللي احنا عملناه اصلا هنا؟ يبقى الريزيديو هو كام في المساله؟ كويس؟ يبقى الريزيديو بتاع اف اوف زد والزيرو الكلام ده بيساوي
سالب. طيب تعالى بقى اللي لسه مش فاهم، تعالى نشوف القصه دي عند زد نوت ب2 عشان نبدا هنحل كتير قوي على القصه دي النهارده ان شاء الله. عند زد نوت ب2 يبقى انا هضرب في كام؟ التشيك بتاعي ايه؟ ليميت لما زد تروح ل2 صح ولا لا؟ زد ناقص كام؟ 2 في اف اوف زد اللي هي كام؟ حد متضايق؟ هلاقي ده راح مع ده ولا لا برضه؟ والباور كام؟ الباور كام؟ واحد، ما انا هعتبر الان بواحد برضه، كويس؟ هنقول ان بواحد. ساعتها يبقى ده بيساوي كام؟ مش ليميت؟ لما زد تروح للاثنين زد زائد واحد على زد، صح ولا انا غلطان؟ 2 و1 كام؟ 3 على 2 يبقى الكلام ده بيساوي 3 على 2. وبالتالي بقى يبقى الريزيديو الثاني اللي انا هحسبها عند الاف اوف زد. هنا النقطة بكام اللي بحسب عندها زد؟ هل صفر ولا 2؟ انا بحسب الزد عند 2 هيساوي كام؟ هيساوي 3 على 2. يبقى انا هنا عندي في المسألة نركز شوية، الاثنين طبعا انا ما بعرفش على فكرة، يعني انا بعد ما بشتغل بعرف. دي طلعت بول اوف اوردر كام؟ دي طلعت بول اوف اوردر 1 ودي طلعت بول اوف اوردر كام برضه؟ مش طلعت لي الليمت برقم، يبقى الام هي الام صح ولا لا؟ يعني الام بواحد، يبقى انا بول اوف اوردر ام بواحد، بول اوف اوردر 1 واطبق القانون ده هيطلع هو اصلا. يبقى تلخيصا بس عشان الناس معايا ولا لا؟ هو على طول في حاله ان هي بتساوي لما يكون الام بواحد بس. هنشوف بقى الحالات الثانيه ماشي؟ يبقى انا الاول بعمل التشيك ومنها بحدد هو انهي ايه؟ اكيد. حد عنده اسئله قبل ما ننتقل للسؤال الثاني؟ المفروض الان بواحد ليه في الاول، مع فرضات 2 تطلع غلط في الاول. لا كويس صح، لو فرضات 2 هتلاقي الليمت بتاعتك بتساوي 0. ساعتها يبقى الام مالها؟ اقل من يعني تقل بواحد. اقل بواحد. ايوه لحد ما تديك رقم. فاهمني؟ تمام. كويس. غيره اتفضل. هو الدكتور كان عنده طريقه ثانيه في المحاضره. هو قال ان احنا عند مثلا فوق ده فنجيب مثلا فوق دي بجيبها عند السيميوليتور عند الايه؟ عند الرقم اللي انا عايز اسمعه. كويس. صح. لو طلعت فوق مثلا زيرو وتحت زيرو بجيب ديريفيتيفز لغايه ما اوصل صح دي طريقه ثانيه مش مشكله. طبعا اي واحده دي بس هي ميزه الليمت ان هي عامه وسيستماتيك يعني، لكن طبعا الطريقه الثانيه مش مشكله. ماشي؟ دي بس ايه؟ انا عايز مثلا اللي هي لان انت هتستخدم الشطاره دي صح؟ ما انت هتعمل ايه؟ انت عندك هنا بولينوميال على بولينوميال صح؟ بولينوميال على بولينوميال، وواضح ان الديجري اللي تحت اكبر من اللي فوق واحد صح؟ عند الصفر وعند الاثنين، فواضح لما انا حللتها حتى مش دول. يعني بص، هل فوق في مشاكل؟ تحت. يعني بص انت يا باشمهندس بتفكر في الطريقه دي او الطريقه دي، لما يكون عندك داله تتفك تتعمل لها اكسبانشن كويس؟ هل دول ده يتعمل لها اكسبانشن؟ دي ساين ايوس زد كوزاين ده؟ طب اللي تحت؟ لا برضه، لما تكون بولينوميال على بولينوميال بنسبه 90% بتكون ايه؟ او اكتر كمان 90% تبقى بول اوف اوردر. فاهمني ازاي بنفكر؟ يبقى زي تعالى بس نشوف دي مثلا شاين زد على زد اس 4 كويس؟ لما نبص على دي كده ايه اللي هيحصل؟ عندك اوبشنين، يا اما تعمل ايه؟ تشتغل اكسبانشن يا اما بالليمت صح ولا لا؟ طيب تعالوا نجرب طريقه الليمت دي عشان برضه نثبت المعلومه بتاعتنا. واضح ان اللي تحت الديجري بتاعتك كام؟ 4. اول ما انت تبص كده هتقول السنجولار بوينت بس اولا زد نوت بكام؟ كله مقتنع ان زد نوت بتساوي صفر صح ولا لا؟ جميل. انا لما ابص على المساله دي كده دي واضح ان هي بول اوف اوردر كام؟ او يعني متوقع ان هي بول اوف اوردر كام؟ يعني حتى لو بصيت على 4 مش اللي تحت باور 4، يبقى انا لو بصيت على المساله دي متوقع ان الان بكام؟ صح ولا لا؟ الان ب4 صح؟ ممكن حد يشتغل ب3 عادي، بس تعالى بس نفترض الافتراض ده ونكمل عليه. مش عشان تحت باور 4 يبقى دي باور اوف اوردر 4 المنطقي يعني. تعالى نشتغل معاها ونشوف صح ولا غلط. ليميت عند زد بزيرو زد اس كام؟ اس 4 صح ولا لا؟ مش زد اس ان في شاين زد على زد اس 4 صح ولا لا يا شباب؟ هلاقي اللي فوق بتروح مع اللي تحت. تعالوا نعوض دلوقتي كده شاين زيرو بكام؟ لما الليمت تطلع رقم يبقى هل الان بتساوي الان ولا اقل؟ يبقى اعمل ايه؟ اقل بواحد، فاهم الفكره؟ يبقى انا هنا افترضت الان ب4، تعالى بقى نفترض الان بكام؟ الان ب 3، لما نفترض الان ب 3 ايه اللي هيحصل؟ هتبقى الليمت عند الزد بزيرو، مش هتبقى زد تكعيب في شاين زد
انت معايا يا شباب بنعمل ايه؟ بنضرب زد اس ان في الداله بتاعتي، الداله بتاعتي هي الحاجه الغريبه دي صح؟ هلاقي دي راحت مع دي اداني شاين زد على زد. لما اجي اعوض بالكلام ده يديني كام على الكام؟ كويس جدا. طبعا ما دام 0 على 0 بطلع حاجه اسمها لوبيتال. فاكرين لوبيتال؟ مشتقة الشاين او الساين ايه؟ شاين كويس. ومشتقة اللي تحت واحد. وطبعا انا بعمل ليميت عند زد بكام؟ ليميت عند زد بزيرو. في اي حد عنده مشكله؟ تعالوا نعوض هنا كده ونشوف تحت هتديني كام؟ كوشاين كام؟ 0 على 1 1. يبقى دي بقى في اوردر كام؟ 4 ولا 3؟ مش اداني رقم يبقى الام بتساوي الام، فاهمين الفكره؟ يبقى دي بقى في اوردر 3. الريزيديو كام؟ مش بواحد، غلط. ارجع بقى عوض في القانون ده. هتحط الام بكام؟ 3 صح ولا لا؟ تعالى بقى نعوض هنا كده مع بعض. يبقى الريزيديو هتساوي كام؟ 1 على 2 فاكتوريال ليميت لما زد تروح للزيرو. هفاضل كام مره يا شباب؟ مرتين صح ولا لا؟ في زد اس 3 في الاف اوف زد بتاعتي اللي هي شاين زد. فاهمين الفكره؟ بعوض عن الام ب3. يبقى امتى بس اللي تشيك بيساوي الريزيديو؟ عشان بس تبقى فاهم احنا بنعمل ايه. امتى اللي تشيك بيساوي الريزيديو؟ لو هي بول في اوردر كام؟ عشان ما فيش تفاضل صح ولا لا؟ لكن في بقيه اي طيب تاني الام ما بتساويش 1 تشتغل بالقانون العادي. طيب ده هيساوي نص ليميت لما زد تروح للزيرو. انتوا معايا ولا في مشكله؟ التفاضل الثاني لده يا جماعه شاين زد على زد. تعالوا نفتكر مع بعض دي بقى بنعملها ازاي اشتقاق. يبقى نص يا شباب دي ازاي؟ مش مقام تربيع صح ولا يا شباب؟ مقام في ايه؟ في التفاضل البسط ناقص بسط في تفاضل مقام يعني ناقص شويه زد. حد متضايق؟ انا كده عملت التفاضل كام مره؟ محتاج اعمل كمان ايه؟ كمان مره صح ولا لا؟ يبقى الكلام ده بيساوي نص ليميت عند زد بزيرو. تعالى بقى نشتق كمان مره. تبقى اللي تحت تربيع صح ولا لا؟ اللي تحت في مشتقة اللي فوق. مشتقة اللي فوق لما تحسبها تديك زد شاين زد عشان الباقي هيطير مع بعض كويس؟ ناقص اللي فوق في 2 زد اللي هو زد شاين زد ناقص شاين زد كويس؟ طبعا انا ليه كتبها كده بخط صغير؟ عشان لما نعوض. تعال نشوف لما نحط زد بزيرو ايه اللي هيحصل؟ لما نحط زد بزيرو هتديني 0 على 0 على فكره. هتديني 0 على 0. يبقى لازم اطبق ايه؟ اطبق لها لوبيتال صح؟ هتطبق لوبيتال مره واحده بس هيطلع الكلام ده بيساوي في الاخر 1 على 6. فاهمين الفكره؟ تعالى برضه نقول الطريقه الثانيه بتاعت الدكتور عشان لو حد مش مستريح لطريقه الليمت. هنقول الاثنين وانت تشتغل براحتك. بيقول ايه؟ شايف اللي فوق دي؟ شاين صح؟ واللي تحت؟ هفضل اعوض لحد امتى؟ لحد ما تديني ايه؟ رقم صح؟ او يعني هفضل اشتق لحد ما تديني رقم صح؟ ابدا كده مع بعض. الشاين زد عوض الاول تدي كام على كام؟ 0 على 0 اشتق. مش بفضل اشتق لحد ما اشوف. لما تشتق مره اللي يحصل الفيرست تبقى الكوشاين على كام؟ صح كده؟ اشتق تاني عوض اديك 1 على 0 بانفينيتي كويس؟ اشتق تاني شاين على 12 زد تربيع. اشتق تاني كوشاين على 24 زد. كل الناس معايا صح؟ طيب هعوض هنا ايه اللي هيحصل؟ بانفينيتي برضه صح؟ اشتق رابع ايه اللي هيحصل؟ تديك 24 وفوق كام؟ وفوق شاين زد صح؟ بيقف امتى؟ لما هي ما تساويش سي صح ولا لا؟ يعني هنا بدأت اشتقيت اديتك 0 على 0. هنا هتساوي كام؟ شاين 0 على رقم. يعني هو بيعمل ايه بالظبط؟ بيشتق اللي فوق لوحده. يعني بيطبق لوبيتال عادي واللي تحت لوحده ولا بيعمل ايه؟ بيفاضل اللي فوق لوحده
لوحده لحد ما يتوصل يبقى انا كده غلط. ماشي معلش انا فاكر هو فاضل اللي فوق لوحده فاضل اللي فوق لوحده لحد ما يساوي الزيرو. لما الفاضل ده يديك كام؟ يبقى من اول مره مش هيساوي زيرو صح ولا لا؟ يبقى اللي فوق تحط واحد صح كده؟ اللي تحت بقى هتشتقوا كام مره لحد ما يساوي زيرو؟ مش 4 مرات. اطرح اللي تحت ناقص اللي فوق. 4 ناقص 1 بكام؟ 3. يبقى فعلا بول فور ده فاهمين الفكره؟ تاني الطريقه دي بيمسك اللي فوق يا باشمهندس يشتق كويس؟ الشاين لما تشتقوا يديك كام؟ كوشاين عند الصفر كوشاين صفر بكام؟ ما دام اداني رقم اقف يبقى انا كده واحد. تحت بقى 4 زد تكعيب بصفر 4 مرات لحد ما يديك رقم 4 ناقص 1 هي دي سهله برضه فهي بالليمت يا بتيجي الاثنين صح. لا يزيدوا نفس الطريقه طبعا هي القصه في التشيك. ايه؟ الحاله الاولى والثالثه ما بقول لك لو انت عندك حاجه تعملها اكسبانشن زي ما بنشوف. لما انت تعمل اكسبانشن من فوق يديك ما فيش ولا ترم ضربته سالب زي ما قلنا قبل الميد ترم. تمام؟ اتفضل. فين؟ ان بتساوي 3 ليه؟ ليه بتقولي؟ احنا مش افترضنا هنا ب4 الليمت اداني كام؟ ما دام الليمت بتديني 0 بعمل ايه؟ الام اقل من الان. انا فرض الان ب4 يبقى هقللها بواحد فاهم قصدي؟ كل ما هي بتديك 0 اقللها بواحد لحد ما تديك رقم. ما دام اديتك رقم يبقى الام بكام؟ بكام؟ فاهمين الفكره؟ خلاص يبقى كده قانون الريزيديو صح في الاثنين انا والدكتور واحد. الاختلاف عشان بس ما حدش يحصل غلط يعني يا اما اشتغل بالطريقه دي بتاعت الدكتور مفيش مشكله خالص يا اما اشتغل بالطريقه بتاعت الليمت اللي انا بشوفها عامه. هي اطول بصراحه اطول سنه ولكن بشوفها جنرال يعني هي بتنفع في اي مسائل وما بتلخبطش. تمام؟ لا تعمل البتال مره. لا ما هو فوق هيديك رقم. هتشتغل بالتالي انا مش عارف كم مره صح بس هقول لك خلاص بالتالي لا انت في فوق زد تربيع هتروح مع تحت مرتين بس كويس كده. طيب تعال نشوف سؤال تاني لو لسه في حد مش فاهم حاجه يسال. هو ليه الفانكشن دي مش بتساوي واحد؟ زد دي قصدك؟ شايف قانون زد دي؟ هنا ام بكام؟ طب هل لما احط ام ب3 يديني نفس القانون اللي عامله؟ بس ده في محاضره ده قانون بس اللي هو ده. هل ده هو ده الفرنسا؟ ده بتاع التشيك فاهم قصدي ولا لا؟ يعني ده امتى بينفع بس يبقى هو الريزيديوم لما تكون ايه؟ بول فوردر واحد فقط فاهماني ولا لا؟ طيب حتى اللي متلخبط قبل بس من تاني سؤال تاني اتفضل. مش السؤال اللي هو عشان يزيد على ممكن انا اجيب عشان ممتاز ده حل تاني مش مشكله خالص صح. حد حافظ اكسبانشن شاين زد كنت كاتبينه في سكشن 5 اللي هو زي السلايم بس كله موجب صح؟ يديك ايه؟ مش زد زائد زد تكعيب وهكذا صح؟ يعني هيبقى عامل ازاي؟ مش زد صح ولا ايه؟ هنا معامل زد اس سالب واحد هو الريزيديوم اهو في قانون تاني للريزيديوم. هنا معامل زد اس سالب واحد بكام؟ 1 على 6 ده الحل بتاعي. تمام؟ بس عيب الطريقه دي ايه بقى؟ ان مش كل الاكسبانشنز الناس حافظاها فاهمني؟ لكن لو حد حافظ الاكسبانشن يحلها في سطر على طول فاهمين الفكره؟ هو ده حل تاني ده حل اخر. عملت اكسبانشن اللي فوق في مشكله؟ لما تعمل اكسبانشن فين معامل زد اس سالب واحد؟ بكام؟ مش 1 على 6 هو ده الريزيديو. الريزيديو القانون العام بتاعه زي ما مكتوب هنا اهو. طبعا ده ينفع هنا برضه معامل زد ناقص زد ناقص اس سالب. فطبعا ده حل برضه ممتاز كويس ان انت فاهم. الاكسبانشن المفروض اللي هو بول بوردر 2 ايه ده؟ كده البول هينفع بوردر 2 بول فوردر ايه؟ يعني هما اثنين بس اللي هيعملوا. لا لما انت بتشوف اعلى اس سالب ما بتشوفش اعلى اس سالب. اعلى اس سالب هو سالب تاني. فاهمني ولا لا؟ مين اعلى اس سالب؟ انت كده بس لا انت كده فاهم غلط. مين اعلى اس سالب هنا؟ زد اس سالب 3 يبقى ده بول اوف اوردر 3. لو اعلى اس سالب هو زد اس سالب 2 بول اوف اوردر صح كده؟ هو ايوه فاهمني؟ انت بس بتطلع. تعال نشوف مساله ثانيه يا شباب. احنا لسه هو بنحل تاني عشان اكيد في ناس لسه مش معانا. نعمل دي ازاي يا شباب؟
1 ناقص اي باور 2 زد على زد تكعيب. طبعا دي خليك ناصح شويه، دي تعرف الاكسبانشن بتاعها ولا لا؟ طب ما تيجي نعمله كده. يبقى انت بص لما تلاقي اي او ساين او كوزاين فوق فك الاكسبانشن ده بنسبه كبيره يعني. كويس؟ يبقى 1 فاكر فكه الاي ولا لا؟ 1 2 زد 4 زد تربيع. انت عارف اعمل ايه ولا لا؟ على 2 فاكتوريال وده على 3 فاكتوريال على زد تكعيب. الكلام ده صح ولا خاطئ؟ مش انا بفك بواحد زد زد بس هشيل كل زد احطها كام؟ 2 زد. كويس كده؟ تعالى بقى نشتغل. هلاقي الواحد واقف مع السالب وزع اللي فوق على تحت. سالب 2 زد اس سالب 2 زائد 2 زد اس سالب 1 زائد 8 على 6 وهكذا. ها ده بول اوف اوردر كام؟ بول اوف اوردر كام يا شباب؟ كله مقتنع؟ مش عارف الناس معايا ولا لا؟ بول اوف اوردر 2 ده اللي هو مين؟ الزد نوت بكام؟ مين السنجل بوينت اللي اسمها بول اوف اوردر 2؟ زد نوت بكام؟ اصفار المقام زد نوت بزيرو هو ده اللي بول اوف اوردر 2 صح ولا لا؟ يبقى بزيدي بكام؟ بزيدي واف زد وزيرو ده معامل اهو معامل زد ناقص صفر اس سالب 1 اللي هو كام؟ نيجاتيف صح انت صح كلهم نيجاتيف. كويس كده؟ فاهمين قصدي؟ تعالى نجرب نحلها بالطريقه الثانيه ونشوف هتنفع ولا لا عشان بس ناكد ان الاثنين واحد سواء بالاكسبانشن او بالليمت. تعالى نشوف بالليمت ايه اللي هيحصل. حاضر قبل ما اكتب سؤالك معلش. احلها يمكن يعني ساعات يا جماعه وانا بحل الحاجه بجاوب على السؤال مش هلاقي. فمعلش اصبر بس احلها واجاوب سؤالك. تعالى نحلها بالطريقه الثانيه يا شباب. اول حاجه اللي فوق بكام؟ تعالى نشتغل بطريقه الدكتور بطريقه التشيك اي حاجه. طريقه الدكتور بسرعه كده هنعمل ايه؟ لما تعوض بالصفر ايه اللي يحصل؟ 1 ناقص 1 بزيرو يبقى لازم تشتق صح ولا لا؟ يديك كام؟ لما تعوض يديك زيرو ده يبقى تحط فوق كام؟ 1. تعالوا نشوف تحت بقى. واضح ان انا هشتق كام مره؟ كله مقتنع؟ اطرح ده ناقص ده يديك كام؟ او تشتغل بتال مره. طيب يبقى ده بول اوف اوردر 2. تعالى نطبق القانون بتاع الليمت بقى. ليمت لما زد تروح لكام؟ لزيرو. هشتق كام مره؟ ناقص 1. يعني لو انا 2 بول اوف اوردر 2 هشتق مره، لو انا كنت 3 اشتقيت مرتين. فاهم الفكره؟ يبقى انا هنا هشتق مره واحده. مين بقى؟ زد سكوير في 1 ناقص اي اس 2 زد على زد تكعيب. تلاقي ده راح مع ده يبقى دي باي دي زد 1 ناقص اي اس 2 زد على زد. تعالى بقى نطبق الكلام ده مقام تربيع مقام في تفاضل بسط سالب 2 زد اي اس 2 زد صح كده؟ ناقص بسط في تفاضل مقام اللي هو ده في 1 كويس. ده الايه؟ ده المشتق. تعالى نحسب الليمت كده ونشوف بكام. هتلاقيها بزيرو على زيرو فواضح ان القصه دي موال يعني. فهطبق البتاع نكملها بقى خلاص. يبقى 2 زد وفوق ناقص 2 او ناقص 4 ده حسب ضم دالتين يعني ناقص 4 زد اي اس 2 زد صح ولا لا؟ ناقص 2 اي باور 2 زد ودي هتبقى زائد 2 اي باور 2 زد. هلاقي ده راح مع ده مصلحه نشتق كمان مره وده راح مع ده. كويس الحمد لله. تطلع ناقص 2 اي اس 2 زد وانت عامل ليميت عند كام؟ ده بواحد تطلع في الاخر تعمل كام؟ بعد شويه تعب. فاهمين القصد؟ يبقى بس عايزك تبقى ناصح وانت شغال في المسائل. مساله زي دي اتعب نفسي بكل القرف ده ولا ما دام انا بعرف اعمل اكسبانشن اخلصها؟ فاهمين؟ لكن مساله بولينوميال على بولينوميال اللي هي اول واحده حليناها هل دي اعرف اعمل لها اكسبانشن؟ يبقى لازم تحلها بايه؟ بالليمت. فاهم قصدي ولا لا؟ كويس؟ تعالى ناخد فكره ثانيه. في حاجه هنا معامل نيجاتيف بره ايه؟ شغل المعامل بتاع نيجاتيف بره ده القانون عادي. طيب مش بولو اوردر 2 معناه كده ان في تو تيرمز عكسهم هيعملوا مشكله. طب فوق هنا كنا قلنا البولو اوردر 3 احنا قلنا اعلى باور نيجاتيف هو ده البولو اوردر. هنا اعلى باور نيجاتيف زد اس كام؟
سالب 3 يبقى ده باور اوف اوردر 3. هنا اعلى باور بس كام؟ فهمت قصدي؟ مش عدد لا. طيب تعال نشوف مساله ثانيه. عندي عند زد بكام؟ سنجلر بوينت زد بكام؟ زد بتساوي ايه صح؟ كويس. حد كده هيقول لي بول اوف اوردر كام؟ بول اوف اوردر كام؟ لما تعالى نشتغل دلوقتي دكتور بتنجز برضه الصراحه. فوق بكام؟ ايه باور ايه؟ مش انت هتعوض بالايه؟ هل اديتك صفر؟ يبقى هل هتحتاج تشتق؟ يبقى اللي فوق صفر. اللي تحت واضح هتحتاج تشتقها كم مره؟ 3 مرات. لما تفتح ده ناقص ده بول اوف اوردر كام؟ وصلت؟ فده هتزد بايه؟ بول اوف اوردر 3. نعم؟ لازم الايمج بصفر. مين ده؟ ليه؟ يعني ايه مش بصفر؟ ما لو عرفت هيكون ليه كان بصفر. لا يعني مش بصفر. الايه مكتوب ليس بصفر. ماشي؟ اقرب من الصفر. كويس اتفضل. بتعوض الاول. هل اديتك صفر؟ يبقى صفر. هنا اشتق. لما تعوض هتديك ايه ناقص ايه بصفر تربيع صح؟ عدد مرات الاشتقاق لحد ما يديك رقم. كويس كده؟ عدد مرات الاشتقاق لحد ما يديك رقم. تمام؟ طيب يبقى ده بول اوف اوردر 3. تعال نطبق القانون الحلو بتاعنا. يبقى ريزيديو بيساوي ايه؟ هسمعني انت بقى. ليميت 1 على 2 فاكتوريال. ليميت لما زد تروح لايه؟ هضرب في كام؟ كله مقتنع ان انا اشتق مرتين. مين بقى؟ زد ناقص ايه باور 3. صح كده ولا انا غلطان؟ لا باور ايه؟ باور ام. انت بتضرب في باور ام. هتلاقي ده راح مع ده. كويس كده؟ انت بتضرب في زد ناقص زد نوت باور ام مش باور ام ناقص 1. يبقى اشتقت الكلام ده مرتين. ايه اللي هيحصل؟ نص. اول مره مش اي اس زد زائد زد اي اس زد. وتاني مره 2 اي اس زد زائد كام؟ كده صح. في حاجه؟ حد عنده مشكله؟ طيب تعالى بقى نعوض عند زد بايه؟ ايه اللي يحصل؟ نص الكلام ده من 2 اي باور ايه زائد اي في باور ايه. حد اي حد متضايق؟ يبقى ده بكام؟ نص في 2 زائد اي في باور ايه. وشكرا هو ده الفيديو بتاعي. فهمنا الفكره؟ قانون بطبق فيه بس بعرف الاول ايه البول اوف اوردر كام. وشفنا طريقتين بنحددها بالليمت زي ما موجوده في السكشن يا اما بطريقه المحاضره. زي ما فوق خالص الزيرو والثلاثه دول ازاي؟ الايه؟ يعني في الباص كان في زيرو لسه برضه الناس متلخبطه في الحته دي. لما تعوض ايه اللي يحصل؟ هتحتاج صفر؟ هتحتاج تشتق يعني؟ لا مش هتحتاج. فوق يا بص يا باشمهندس لما يديك صفر ايوه تحت بقى ايه ناقص ايه بصفر صح ولا لا؟ اشتق مره 3 زد ناقص ايه كل تربيع. لما تعوض ايه اللي يحصل؟ يديك صفر صح؟ تشتق كمان مره وكمان مره. فهمت ولا لا؟ وصلت؟ يبقى الرقم ده هو عدد مرات الاشتقاق لحد ما توصل للزيرو. طب ايه يا شباب؟ يعني هي تنش بس قلت اوفر عليك وعليا واكتبها كده. المسألة كده شوية زد على شوية زد. ها أصفار المقام ايه؟ طبعا احنا أصفار المقام نجيبها ازاي؟ لا في أصفار مقام ازاي مفيش. لا كوشاينز ده لو مريض. احنا هنا كومبلكس. صح كده؟ كده ممتاز. قال لي هو ممتاز جدا. قال لي هحط كوشاين زد تشيل. في حاجه الناس كلها ناسيها بس هو افتكرها. قال لي الكوشاين زد هي الكلام صح ولا غلط؟ مش الكوشاين حاجه هي كوزاين اي حاجه. كويس. الكوزاين انت بتساوي صفر لما اللي جواه يساوي كام؟ غلط. ايوه 2 كي بلس 1 مضاعفات بقى 2 صح ولا لا؟ مضاعفات الفرديه كده صح
طيب يعني زد بتساوي كام؟ يعني 2 كي بلس 1 انا ابوء بنفسي ان انا جاوب حسن. الكوزاين بتساوي امتى صفر؟ عند باي على 2 و3 باي على 2 و5 باي ليها مضاعفات فرديه باي على 2 صح ليه؟ طيب يبقى زد نوت بيساوي كده. طبعا ما فرقتش اي سالب ولا موجب على فكره. حد ناصح تاني يقول لي لما اقسم على اي دي تطلع سالب اي، اقول له ايوه يا ناصح بس الكي سالب وموجب يعني كله هيجي ولا لا؟ كده كويس جدا. بس سواء حطيتها سالب او موجب عادي. تعالى بقى نبدا نشتغل عليه. هو ده بول اوردر كام؟ حد يقدر يقول لي كده لما ابص على دي افكر ازاي؟ هل في طريقه تنفع بالليمت؟ لا في ان انت تعمل اكسبانشن لده واكسبانشن لده وتعمل لونج ديفيجن وربنا معاك. هل ده منطقي؟ لا طبعا. تعالى بقى نبدا نشوف الطريقه الثانيه. ده بول اوردر كام؟ تعالى نعوض مع بعض. اللي فوق لما اعوض باي على 2 دي كام؟ واحد مش كوشاين. اسف لما اعوض يديني الشاين باي على 2 اللي هو ساين باي على 2 بواحد، واحد او سالب واحد. يبقى هل احتاج الشق ده؟ هقول لي يبقى بصفر، عدد مرات الاشتقاق بصفر. هنا مش كوشاين ده بزيرو، لما اشتقه يديني شاين. هل احتاج الشق تاني ولا خلاص كده؟ يبقى ده بول اوردر كام؟ بدأت توصل؟ يبقى ده بول اوردر 1. طيب ممتاز جدا. يبقى انا بقى هعمل ايه يا شباب عشان اجيب الريزيديو؟ الطريقه دي احسن من طريقه السكشن. ايه؟ خلاص ابقى بكتبها ورق كده ولا حاجه واحطها مع السكشن. اف زد والناحيه الثانيه كام؟ زد نو دي هتساوي كام؟ ليميت لما زد تروح للرقم المعفن شويه ده زد ناقص صح كده يا شباب؟ في الداله اللي هي شاين على كوشاين. طبعا لما معايا ولا لا؟ مش هي زد ناقص زد نوت في الاف زد واس كام؟ ليه واحد؟ عشان ده بول اوردر واحد. فاهمين؟ هل في اشتقاق؟ مفيش عشان ده بول اوردر واحد. فهمنا الفكره؟ تعالوا نكمل. دي لما نعوض هتطلع 0 على 0. لوميتان يبقى تحت شاين وفوق القوس الغريب ده مضروب في الشاين في الكوشاين قصدي. انت عارف ليه مش هكتبه وهقول لك دلوقتي. زائد واحد مشتق ده بواحد صح ولا لا؟ في الشاين. لما نيجي نعوض عارف ليه ما كتبتش القوس ده؟ القوس ده عند النقطه دي بزيرو. حلو. وده بكام؟ واحد. والشاين على الشاين اصلا ده بواحد. يبقى واضح ان الريزيديو هنا بكام؟ الريزيديو بتساوي حد متضايق؟ كويس جدا. يبقى فاهم بقى انا القصه مش في الرولز، القصه تفهم انا امتى هحتاج اعمل اكسبانشن وامتى هحتاج اشتغل بالليمت صح؟ هنا لما تلاقي لونج ديفيجن ما تشتغلش بالاكسبانشن، تشتغل بالليمت تمام؟ لكن هنا مثلا هل هحتاج اعمل لونج ديفيجن؟ على طول اكسبانشن تمام؟ تعال نشوف فكره ثانيه. طبعا زد على كوشاين زد اختها فمش هنحلها نفس الفكره بالظبط. تعال نشوف فكره ثانيه. دي فكرة كويسة. 9 ولا ايه دي جي؟ في اي حد حاول يحل الشيء قبل ما يجي؟ طبعا الكلام ده نواحي الخيال صح؟ مفيش خالص يعني. طيب زد بس 2 ان على 1 زائد زد بس تمام؟ لما انا ابص على ده كده يا شباب عندي كام كيس؟ ال n اكبر من او يساوي 0 صح؟ تعالى نقسمها حتتين ايه هم؟ عند ال n بزيرو. تعالى نشوف اللي هيحصل كده. اي حاجه اس 0 بكام؟ على اي حاجه اس 0 يبقى ده بواحد. هل في الكيس دي في اي سنجولار بوينت؟ نو سنجولار بوينت صح ولا لا؟ طيب تعالى بقى نشوف الكيس الثاني لما ال n يكون اكبر من 0. لما ال n يكون اكبر من 0 كويس كده؟ طيب واحدة واحدة بقى مع بعض. السنجولار بوينت أولا زد بكام؟ يا مسهل يا رب. مش هي سالب واحد؟ أصفار المقام اللي هي سالب واحد، كويس كده؟ تعال نشوف بقى بول اوف اوردر كام؟ يا أحمد صح؟ دي بول اوف اوردر كام؟ أنت مركز مع التصوير ومسأل مني. طيب
فوق ايه؟ سالب 1 أس ان ده عمره هيديك صفر طول ما الان بوزيتيف. هل سالب 1 أس ان ده هيديك صفر؟ يبقى ده محتاج اشتقه خلاص، يبقى ده مش اشتقه ولا مره، يبقى عدد مرات الاشتقاق بزيرو. ده محتاج نشتقه كام مره؟ ان تايمز، صح ولا لا؟ يبقى واضح ان ده بول في اوردر كام؟ كويس جدا. يبقى زد نود بسالب 1 ده بول اوف اوردر ام. يعني الكلام ده هيساوي كام؟ 1 على ان ناقص 1 فاكتوريال ليميت لما زد تروح لكام؟ لسالب 1. هعمل ديريفيتيف كام مره؟ ممتاز ان ناقص 1 وهضرب في كام؟ بالزد ناقص زد نود اللي هي زد ناقص 1 بس ان في الداله. بنعيد ونزيد اهو عشان كلام يثبت، صح؟ تلاقي ده واحد مع ده يبقى 1 على ان ناقص 1 فاكتوريال. تعالوا نشتق الكلام ده بقى. ان ماينس 1 طيب، حد جدع يقول لي هنوصل لايه؟ مش انا نفسي بتلخبط دي 2 ان ادي كده مره. هي 2 اس 2 ان ماينس كام؟ 2 ان ماينس 1 كده مرتين، صح؟ عشان اوصل لان ماينس 1 تبقى كام؟ 2 ان ماينس افتح قوس ان ماينس 1، صح ولا لا؟ معايا ولا لا؟ يعني مش انا لما كنت ابص عشان اشتق مرتين مش قلت 2 ان ماينس 1؟ لما كانت 2 حطيت الرقم ناقص 1، صح؟ طب لما تكون ان ماينس 1 هعمل ايه؟ هتبقى كده في الاخر. 2 ان ماينس 2 ايوه 2 ان ماينس كام؟ 2 ان ماينس 2 ان ماينس 1، صح ولا لا؟ كويس كده؟ هلاقي دي بتساوي كام في الاخر؟ ان بلس 1 بالظبط كده. يبقى 1 على ان ماينس 1 فاكتوريال 2 ان ماينس 1 وافضل ان بوحايد لحد ما اوصل لان بلس كام؟ ان بلس 1. والزد بقى بكام؟ حاضر. برضه لما افضل ان هتبقى 2 ان ماينس ان ماينس 1 اللي هي تبقى كام؟ زد ان بلس 1. نفس القصه. حد مش فاهمها؟ انا بصمها بالعافيه. ايه؟ من اول ليميت تاني؟ الليميت دي يعني مش ده الرول بتاعنا؟ بول فوردر ان، صح؟ يبقى هعمل ديريفيتيف كام مره؟ حلو. زد ناقص زد نود اس ان في اف اوف زد. ده واحد عندنا فيه مشكله؟ كلهم ان يعني مش واحد. كويس كده؟ امسك ده اشتقها بقى. اشتقها كام مره؟ حلو. بص اضرب لك مثال عشان تفهم بس. لو زد اس 3 عشان اشتقها مرتين هوصل لزد اس كام؟ 3 ناقص 2. اكتبها كده 3 ناقص 2، صح؟ طب لو انا باور 2 ان لما اشتقها مرتين هوصل لكام؟ 2 ان ناقص 2. طب لما اشتقها ان ناقص 1 2 ان ناقص ان ناقص 1. كده حد زعلان؟ مش دي تديك ان بلس 1 لما تفكها؟ فهمت الفكره؟ طيب ونفس الكلام هنا هتفضل تنزل باور لحد ما توصل لان بلس كام؟ بس فهمناها برقم كده ولا اتفضل؟ واول شكل هو انهي واحده؟ ده مش هنا ما عملنا. لا هو بص المساله متقسمه جزئين. الجزء الاول لو الان ده رقم بيساوي صفر ساعتها الداله بواحد، يبقى هل في اي سنجولار بوينتس؟ ايه ده؟ لا المساله دي ايه؟ لا مش قانون يعني. بص يا باشمهندس عشان ده ان اكبر من او يساوي زيرو. عندك كام حاله؟ يا اما الان بصفر يا اما الان موجب، صح ولا لا؟ لو الان بصفر ايه اللي يحصل؟ عوض هنا. واحد. هل هنا في سنجولار بوينت؟ مفيش سنجولار بوينت. الكيس الثاني هي بس دي بص عشان ما تتلخبطش، دي اختلاف عن كل المسائل. الان قصه الان المسائل كلها كانت ارقام، هنا ان بس فاضطرينا نحلها مرتين. لو في ايه؟ هنا يعني كنت تشتغلها عادي خالص طبعا. حلها عادي وكمل. الزيت اللي فوق لوحدها ما دي حاله ودي حاله. عارف كأن ايه؟ حاله ان موجبه وحاله ان موجبه. تمام؟ اتفضل. انا دلوقتي افضل بره كان عندي 2 ان. ايه ده؟ افضل بره كان عندي 2 ان. كويس. وبالتالي ما ضغطتش حاجه. ضغطت مرتين ضغطت مره واحده. كويس. فاضل ان ماينس 1 ضغط حاجه. دي بقى المفروض ولا ايه؟ لا قصدي فوقيه ماينس 1 2 ان ماينس ان. زودت واحد يعني؟
انا مقتنع بكده برضه. طب بص دي جربها انت بقى، يعني جربها، حاسس ان فيها غلطه. انا مش عارف هيسبق. انا حاسس ان فيها غلطه يعني. هي توأم صح؟ بنفكر مع بعض، فكر معايا يمكن نشوف بس ده صح ولا غلط. لما اشتقاها ان ماينس 1 اوصل لكده ولا لا؟ يعني لما اشتقتها مره نزلت توأم، لما اشتقتها مره بعدين توأم ماينس 1. يعني انا بقلل واحد صح؟ يبقى انا كل مره المفروض دي تكون كام؟ ان ماينس 2 ان ماينس 2. يبقى دي ان بلس 2. اللي فوق زي ما هي ما فيهاش مشكله، القصه في اللي بينزل تمام؟ والله اعلم يعني الحته يعني هبص عليها تاني عشان برضه اتاكد منها وانت برضه تشيك عليها. انا رايي جربها برقم، يعني زي ما انا بعمل كده نجربها برقم عشان ما نخش طيب ها يا شباب، دي نحلها ازاي؟ يلا بقى معايا بسرعه. واحد على الساين زد، اصفار المقام كام؟ مش كي باي؟ بول اوردر كام؟ يعني قول لي انت بقى، هل اللي فوق في اي اشتقاق؟ زيرو. اللي تحت لما اشتق يبقى كوزاين يبقى واحد فعلا. واحد ناقص زيرو بواحد، يبقى ده بول اوردر واحد. كويس قوي. برضه برنامج سهل مش صعب. تعال نجيب الريزيديو بقى. يبقى الريزيديو بتاع اف زد وكي بار ده بيساوي ليميت لما زد تروح لكي باي زد ناقص كي باي في ده اللي هو على اسمه زد. في حد عنده مشكله؟ طبعا لازم هيديني 0 على 0 فنطبق لوبيتال او لوزبيتال. لوبيتال او لوزبيتال هلاقي ايه؟ فوق واحد وتحت كوزاين صح كده؟ اللي هي بلاقيها في التكست بوكس الثانيه لوزبيتال. مش هنختلف يعني لوبيتال ولوزبيتال مش الازمه. يبقى واحد على كوزاين كي باي، واحد فرنساوي خلاص يعني سالب واحد صح كده ولا لا؟ مش ده نيجاتيف 1 باور كي. لو الكي بوزيتيف لو كي ايفن هيبقى ب 1 ولو كي اود بنيجاتيف 1 صح ولا لا؟ بس يبقى ده الريزيديو بتاعي. حد عنده مشكله؟ قبل ما ننتقل للابلكيشن بقى عشان ايه نحل المساله في مسالتين كمان اللي هي دي مش محتاجه احلها بقى، يعني دي محلوها بالتفصيل في السكشن بس عايز اسمع منك بس هتعمل ايه. مفيش فرق خالص على دي، عايز اسمع كده. هنا السنجل بوينت عند زد بكام؟ عند زد نوت بزيرو بس الارقام. واحد على كيو هو ايوه ممتاز صح. مش لما اللي جوه يساوي كي باي كل ده بيساوي زيرو؟ يبقى لما واحد على الزد يساوي كي باي المقام هيساوي زيرو صح ولا لا؟ يعني الزد بيساوي كام؟ هل في اي اختلاف في الستبس دي؟ هتبقى زد ناقص واحد على كي باي نفس الكلام بالظبط صح ولا لا؟ وتطلع برضه كوزاين كام؟ واحد على كي. لو كنت في الكي ايه؟ لا طبعا، ما يبقى دي نفس المشكله برضه. ما هو كويس. انت كان اسمه محمد ولا اسمه ايه؟ محمد برضه بيقترح اقتراح صعب. الساين زد دي ينفع تحلها بالاكسبانشن؟ تحت ولا فوق؟ تحت. هتحتاج تعمل لونج ديفيجن. انت في غنى عن الكلام. تمام؟ طيب شكلك طالب لعيب. غيره مين عايز ايه؟ اتفضل. السؤال ده هيبقى عندي برضه زد بتساوي زيرو وريزيديو تاني. سيجنال بوينت. ايه ده؟ يعني عندي سيجنال بوينت على واحد على كي بوينت وعندي زيرو. وعندي زيرو صح. كده حاجه عندك زد 1 على كي باي 1 على الزيرو. هو undefined يعني بس انا قصدي زد اصلا زيرو هتعمل ساين صح. فاهم قصدك. فاهم والله. كي مش فاهم. الكي ليه؟ يعني الكي بانفينيتي. مش الكي ده انتجر بيزيد لحد انفينيتي. تيجي بالكي تمام. هو بيقول نقطة كويسة. قال لي امتى ده يساوي صفر؟ مش الصفر فيه مشكلة برضه؟ لما كي يساوي كام؟ انفينيتي. مش الكي 1 و2 انتجر وعمال يزيد لحد انفينيتي يبقى انكلودد محمد صح؟ انكلودد جوه الحل بتاعنا. تمام؟ تعال نشوف فكرة تانية. لو اف زد بتساوي ده سؤال 9 ما بيخلصش. ده شيء في الكومبلكس بيبقى فيه بركة كبيرة. زد تكايب كوزاين واحد على زد ناقص 2. نعمل دي ازاي؟ يا صباح
السنجلر بوينت هنا عند زد بكام كل ده؟ المشاكل عند ايه؟ طبعا المقام ما ينفعش يبقى 2 يبقى الزد نوت ب 2. حد متضايق ان دي سنجلر بوينت؟ حلو، يبقى انا عايز اظبط مسألتي كلها كام؟ زد ماينس 2. ازاي؟ يعني دي هتساوي كام؟ بصوا يا جماعه والله الحته دي قلناها قبل كده في اللورن كان نفس المساله بالظبط. شكلكم دخلتوا المكتب كل ده ازاي؟ تعالوا نفك دي بقى. دي تتفك ازاي؟ صبر لا لا مش عارف ايه زي بيتك ايه برضه؟ هي دي ماشي ممكن. البيزكس بتاعتكم يا جماعه فيها الدفعه دي اتضربت صح ولا لا؟ ده اللي مش فاكرها بقى ايه زائد بي كل تكعيب. الاول تكعيب الثاني تكعيب 3 الاول تربيع في الثاني و3 الاول في الثاني تربيع. يعني اللي مش فاكرها هي كده. طيب كانك عملت ايه خلاص لو انت مش عارف يعني ضربتها في كل تربيع صح؟ طيب الاول تكعيب واحنا ليه ما عملناش كده في المسائل اللي احنا خدنا كل زد ونحولها لزد ماينس؟ ايه؟ ما احنا عشان هنا هنحتاج نشتغل بالاكسبانشن فلازم نظبطها. معايا يا شباب انا بعمل سؤال كويس جدا برضه والله. ليه؟ قال لي انت ليه بتعك كده؟ يعني انا مخنوق منك ليه بتعك كده؟ بقول له انا بعك ليه بقى؟ دي الكوزاين فوق ولا تحت؟ يبقى اسهل اشتغلها بالاكسبانشن ولا بالليمت؟ بالاكسبانشن، فانا عايز اعمل لها اكسبانشن صح ولا لا؟ واكسبانشن عند زد نوت بكام؟ يبقى ينفع احسبها زد بس ولا اي زد تبقى زد ناقص 2؟ اي زد تبقى زد ناقص 2 صح ولا لا؟ يبقى الاول تكعيب 3 ده تربيع في ده يبقى 12 زائد 3 ده تربيع 6 زائد الثاني تكعيب ب 8. كويس يا شباب؟ في الكوزاين دي تتفك ازاي؟ بالاكسبانشن بتاعها مش ده فاكتوريال بقى بتاع الايفن زي ما انت فاكر يعني. فاهمين حاجه ولا ايه كده؟ يبقى نيجاتيف بوزيتيف وهكذا. طيب لما اجي ابص على كده الريزيديو بيتجمع ايه؟ الريزيديو يعني بيتجمع ايه؟ معامل زد ناقص 2 اس سالب 1 صح ولا لا؟ تعال نشوف يجي منين بقى عشان ده في قصه. يجي منين زد اس يعني ريزيديو هيساوي كوفيشنت زد ناقص 2 اس سالب 1. ده يجي منين يا شباب؟ اصحى واتكلم معايا. 1 على 4 فاكتوريال. وايه كمان؟ ده مش هيجي منه حاجه. تاني واحد مع تاني واحد. تاني واحد مع ايه؟ سوري ده مع ده صح؟ يبقى زائد 12 او سالب 12 على 2 فاكتوريال. وايه كمان؟ ده مع ده اللي هو 6 على 4 فاكتوريال صح ولا لا؟ بس احسبوا بكام؟ ده الريزيديو بتاعنا. فهمنا عملنا ايه؟ اتفضل. بالليمت ليه طيب؟ الليمت يعني هتقول زد ناقص 2 زد ناقص 2 اس كام دي؟ زد ناقص ما انت شوف بقى دي مواد دي بالليمت يعني اقعد بقى اعمل ديفرنشيشن مش هتخلص يعني. يعني كيوب سكوير سكوير صح مش هيخش معانا يعني اخر ترم صح لا صح كويس تمام. فاهم المشكله يا شباب؟ يبقى اول جزء النهارده اتكلمنا فيه في او النص الاول من السكشن ان انا ازاي بحسب الفيديو. فهمنا كل الانواع المختلفه حوالي 10 مثال خدناهم او 9 افكار قلناهم. يا اما عندي بول في اوردر 1 يا اما بول في اوردر ام يا اما اسينشال بول صح كده؟ طبعا هو ده نوع ايه صح؟ بس ده اسينشال؟ ليه اسينشال؟ هو يعني ايه اسينشال؟ يعني هيطلع عندي عدد لا نهائي من الحدود اللي درجتها سالبه. مش انا طول ما انا شغال الحدود عماله تزيد في السالب يبقى ده اسينشال ولا لا؟ يعني السنجولاريتي دي. وخد بالك من حاجه لما تعرف ان هي اسينشال يبقى على طول ايه؟ ما ينفعش تشتغلها بالليمت. الليمت دي بتنفع في مين؟ ده سؤالك بقى. ما ينفعش تشتغلها بالليمت. الليمت بتنفع في بول اوف اوردر ام
دي اسينشال يبقى اجيبها ازاي؟ بتتجاب بالطريقه دي بس. معامل زد ناقص زد نوت سالب 1. الناس معايا مفيش مشكله؟ تمام؟ تعالوا بقى نشوف تطبيق الكلام ده يا جماعه في الانتجريشن. ده الجزء الثاني. ان شاء الله في كويز. فنفس الشخص من الحلال اللي هو ماسكنا من اول الكوميكس ده اللي اسمه كوشي عامل حاجه اسمها كوشي ريزيديو ثيوري. كوشي ريزيديو ثيوري دي بتقول ايه؟ ان انت عشان لو عندك مسار مطلق كده وعندك الداله دي بيبقى عندها مشاكل عند النقط دي. بتروح قافلهم بمسارات، مش القصه دي كنا بنعملها قبل كده، بس الفرق ايه هنا بقى؟ بتقول ان التكامل على مسار مغلق بيساوي 2 باي اي في سمشن مين؟ الريزيديوز. يبقى انا كاني بعمل ايه؟ بمسك كل سنجولار بوينت اجيب عندها ريزيديو، وعشان اجيب التكامل هعمل ايه؟ هضرب 2 باي اي في المجموع بتاع الريزيديوز. كويس كده؟ ده اللي كوش بيقوله يعني. طيب تعالى نبدا نشوف بنطبق الكلام ده ازاي في الشيت بتاعنا. عايز احسب التكامل على مسار مغلق ده، هعمل ايه؟ اول حاجه مرتين، مره عند مودولس زد الاثنين ومره عند مودولس زد باربعه، واحده واحده بقى. اول خطوه كنا بنعمل في التكامل برسم مين؟ الباص بتاعي صح؟ طيب لما اجي ارسم المسار بتاعي اللي هو ده، حد هيتضايق لو عملنا كده؟ دايره صح؟ يونت سيركل، مش يونت قصدي يعني سيركل والريديوس بتاعته. طيب السنجولار بوينتس كام؟ ايه النقط اللي عندها مشاكل؟ 1 وكام؟ قول لي يا حاج. 1 و3 وسالب 3 على الاكس ولا على الواي؟ حقيقيين كلهم. طيب يعني 1 و3. طب الحمد لله مين اللي جوه عندي؟ يبقى هو ده بس اللي هيجيب له الريزيديو صح ولا لا؟ يبقى لو سمينا ده مثلا اسمه سي 1 وده سي بار مثلا، يبقى التكامل على المسار او الاول هات الريزيديو يعني. الريزيديو بكام؟ طبعا دي ممكن نحلها بايه؟ كوش الفورمولا اللي قلناها للميد ترم وقارن ما بين الحلين كام هم. تمام؟ تعال نشوف دي كده. ده بول اوف اوردر كام الواحد؟ بول اوف اوردر كام؟ 1. محدش بيجاوب غير 1. بول اوف اوردر كام؟ يا جماعه لسه شارحينها والله، هي نفس الكلام اللي قلناه بس هنطبقه. اللي فوق لما اقعد بواحد هيديني 0، يبقى اللي فوق مش هشتق ولا مره، يبقى 0. اللي تحت مره. طبعا دول عمرهم ما يدوش، ده اللي لازم نشتقه مره صح؟ يبقى 1 ناقص 0 بول اوف اوردر 1 صح ولا لا؟ يبقى ده بيتحسب ازاي؟ ليميت عند زد ب1 في ذاكره سمكيه موجوده، زد ناقص 1 من الداله بتاعتي كويس كده على زد ناقص 1 صح كده ولا انا غلطان؟ بطبق الليميت، قانون الليميت بتاع الريزيديو. طيب يبقى هيساوي 5 على سالب 2 في 4 اللي هي سالب 5 على 8. يبقى التكامل على المسار ده بيساوي كام؟ 2 باي اي في الريزيديو اللي هي تطلع في الاخر ناقص 5 على 4 باي اي. هل الكلام ده صعوبه؟ طيب انت بقى قول لي مع بعض برضه هنكملها. المسار الثاني عند مقياس زد ب4 موديل زد ب4 كله بقى معايا صح؟ 3 والواحد. حد عنده مشكله؟ طيب مع بعض كده. الريزيديو عند الواحد هل محتاج ابقى اعمل له حساب تاني؟ ما انا حسبتها خلاص. كويس. لو طلع بيساوي 5 على 8 صح؟ تعال بقى نحسب الريزيديوز الثانيه يا شباب. يا مسهل يا رب. ريزيديو اف زد و3 ده بول اوف اوردر. ده بول اوف اوردر يعني سمعنا بول اوف اوردر 1 صح؟ بنفس الليمت صح ولا لا؟ هضرب في زد ناقص كام؟ 3 ده هيجمع ده يبقى لي كام يعني؟ ليميت لما زد 3 زد سكوير زائد 2 على زد ناقص 1 زد زائد 3 صح ولا لا؟ ده هو يساوي 29 2 5 على 10 اللي هو 29 على 10 صح ولا لا؟ ايه؟ 6 29 على 12 اسف. طيب اخر واحده
الريزيديو اللي عندي سالب 3 يا شباب. ايه اللي هيحصل؟ هل في اي اختلاف ولا سهله بقى؟ هنطلع رقم كده. اتمنى كل اللي انت فاهم. يبقى الانتجريشن بكام؟ كوشي بيقول لي ايه؟ انتجريشن على المسار اللي اسمه سي 2 بيساوي 2 باي اي في سمشن الريزيديو اللي هم سالب 5 على 8 زائد 29 على 12 زائد 29 على 24 تطلع رقم محترم اسمه 6 باي اي. هل حد عنده اي مشكله؟ طيب. فهمنا كوشي طب ازاي كوشي ريزيديو ثيوري؟ اتفضل. لو انا كان عندي عايز اجيب الفور اوردر 4 وكان في واحد مختلف عن الثاني، يعني مثلا واحد جاب 2 والثاني الاولاني جاب 1. يعني ايه واحد جاب 2 وانت؟ يعني مثلا ما انت كل واحد بتحل لوحده يا باشمهندس. كل واحد يعني لو مثلا كده بص فهمت قصدي لو كده يبقى ده بول في اوردر 2 ودول بول في اوردر 1 الثلاثه بس كل واحد لوحده. فاهم ولا لا؟ يعني مش لوكشه واحده كل واحد لوحده. تمام؟ طيب تعالى ناخد فكره ثانيه في الانتجريشن. مساله 10 بقى عايزين نكملها النهارده ان شاء الله. هنجيب لك بقى مساله شبه الحاجات في الكويز ان شاء الله. بي يا مسهل 1 على شوية زد. قول لي شارك معايا انا بنام منك والله فعلا. الزيروز ايه؟ طبعا المسار انا غلطان، المسار مقياس زد ب2. تفرق دي ولا عايز اعمل تكامل للداله دي على مسار مغلق دايره نصف قطرتين. اصفار المقام ايه؟ اي زد ايكوال اساوي 2 زد بكام؟ ولا 2 اي زد اصلا؟ اي زد عشان ده ساين صح ولا لا؟ الساين ده هو ساين 2 اي زد بكام؟ اوكي بلس صح الاي ساين اي ساين ايه 2 كي باي صح ولا لا؟ او كي باي بس اسف. جميل. ده معناه احنا حطينا اي جوه برضه ساين اي زد بايه؟ باي ساين زد. يبقى نيجاتيف اي مش هنختلف ماشي. حلو يبقى ناقص اي ساين صح كده؟ ساين 2 اي زد بكي باي. يبقى الساين اللي جوه يعني يساوي كده. اقسم عليه تروح اي من الاخر صح ولا لا؟ لما اقسم عليه تبقى تروح كده ضغط اي من ناحيتين. طيب يبقى 2 اي بتساوي كام؟ انا بعمل ايه؟ المفروض ده كده؟ مفيش اي جوه مفيش اي جوه فوقوا لي بقى ايه اللي حصل؟ مفيش اي جوه هي مفيش اي جوه؟ لا في اي جوه صح. اي ساين اي زد. بص الراجل عمل ايه؟ مفيش اي جوه استنى صح كده ايوه. بص يا جماعه ده هيساوي كام؟ صح كده ولا لا؟ 2 اي زد بكي باي صح؟ يبقى الزد بقى اي كده صح. انا اتلخبطت وحطيتها فوق مكان الزيرو المفروض كده صح. الايكويشن بس حصل لخبطه. يبقى الزد بقى اي كي باي عندي صح ولا لا؟ طيب اللي هم بقى عندي في المسار بتاعي معلش اسفين. عندي 2 وسالب 2. هنا بقى لما تحط الكيب زيرو يديك كام؟ يديك زيرو. طب لما تحط الكيب 1 باي على 2 على الواي ولا على الاكس؟ على الواي صح؟ ولما تحط طبعا ده 2 الباي على 2 ده اللي هو كام؟ 3 وحبه على الواحد اللي هو 1 و9 1 و8 اقل من الاثنين بشويه. وده لما تجرب تحط كيب 2 هتديك باي. هل ده باي جوه المسار؟ باي ده 3 وحبه وتحت 3 وحبه صح؟ يبقى ده بره المسار اصلا صح كده؟ يبقى انا عندي كام حاجه احسبها ريزيديو؟ 1 2 3 صح ولا لا؟ طب واحده واحده ريزيديو اف اوف زد 0 هيساوي كام؟ كله مقتنع ان هم كلهم بول في اوردر واحد طبعا يعني. طيب يبقى ده ليميت عند زد ب0 اضرب زد على الشاين زد برضه ده يديك 0 على 0
طبق البتاني نفس الكلام عمال يتكرر، يبقى 1 على 2 كوشاين 2 زد. طبعا ده عند زد بزيرو بواحد، يديني هاف صح ولا لا؟ تعالى بقى نحسب اللي بعده، زد يمين اف زد وباي على 2 اي باي على 2 اسف، يبقى كام؟ ليميت عند زد باي باي على 2. فاهمين الفكره؟ زد ناقص اي باي على 2 على شاين 2 زد، نفس القصه بالظبط. طبق له بالتالي، ما ده هيديك 0 على 0، هتبقى 1 على 2 كوشاين 2 زد. الكلام اللي انا شغال فيه بسرعه ده في مشكله؟ لو بالتالي التفاضل اللي فوق لوحده واللي تحت لوحده صح ولا لا؟ طيب لما نعوض ايه اللي هيحصل؟ كوشاين اي باي كوشاين اي باي دي اللي هي كوزاين بي، كوزاين باي هي تطلع سالب نص صح ولا لا؟ طيب واللي بعديها هل في اختلاف؟ يعني السالب اي باي على النهايه يبقى في اختلاف ولا ايه؟ يعني الريزيديو بتاع اف اوف زد وسالب اي باي على 2 بنفس الموال بالظبط هيديك، فاهمين بنعمل ايه؟ هيديك سالب نص برضه عشان نفس الكلام بالظبط، مش كوزاين سالب باي هي كوزاين باي فهتطلع سالب نص. لما تجمع الريزيديوز الثلاثه يديك كام؟ نص يروح مع سالب نص يبقى ال سالب نص في 2 باي اي يبقى التكامل بكام؟ تكامل على المسار الاسمي 2 للداله بتاعت المسار المغلق بتكوشي ريزيديو 2 باي اي في مجموع ريزيديوز نص وناقص نص وناقص نص، نلاقي ده راح مع ده يديني سالب باي. حد عنده اي مشكله؟ اللي جاي دي كويسه. فاهمين الفكرتين اللي اتقالوا دول في التكامل؟ تطبيق ريزيديوز بس بنطبق كوشي ريزيديو. طيب ممتاز. نجيب لك بقى كده 4 5 مسائل في الكويز في ربع ساعه ولا حاجه. نختبر كده انت بتذاكر ولا لا. كده اختبار مذاكره بسرعه برضه. احنا عايزين نجيب كويز سهل والله بس انتوا مش بتذاكروا. يعني مش مهم استراحه ما يجيب واحد عايزين كويز سهل ووقته طويل صح؟ اثنين طب بس انا فاكر ان لكم كويز سهل الدكتور ايهاب صح؟ هل نفهم ولا حاجه؟ طيب 1 زائد زد زائد زد تربيع في اس 1 زد زائد اي اس 1. عايز اشوف بس السي مقياس زد الثالث. هنا عندي كم نقطه فيها مشاكل؟ زيرو واحد كله مقتنع؟ ده زيرو في مشكلة، ده واحد ده كويس. يبقى أنا السنجولار بوينتس اللي عندي صفر واحد وكده. حد متضايق؟ طيب لو قسمتهم 3 تكاملات حد هيلعب؟ يعني إيه الكلام ده؟ يعني بص يا جماعة المسار ده اللي هو 3 كويس؟ عندي مشكلة عند الزيرو وعند الواحد وعند الاثنين كله مقتنع معايا؟ كويس. يا ريت تصحى عشان دي في حتة فنية بسيطة خالص. عند المسار اللي اسمه سي 1 ده أنا هنا حوالين مين؟ زيرو. هل الدوال دي فيها مشكلة؟ لا. دوال أناليتيك ولا مش أناليتيك؟ يعني التكامل بتاعها هيديك كام؟ ده هيديني صفر وده هيديني صفر. مين بس اللي هيبقى فيه مشكلة؟ ايه اس 1 عزل مش الداله الاناليتيك لما بكملها على مسار مغلق بيساوي 0 كويس. يبقى على المسار اللي اسمه سي 1 هيبقى التكامل بيساوي كام؟ ده اللي محتاج احسبه صح ولا لا؟ ده سميه اي 1 كويس. طب التكامل ده على سي بي مين بقى اللي هيبقى فيه مشاكل؟ مين اللي مش اناليتيك في التكامل؟ اللي عنده الواحد فيه مشكله جوه. طب دول فيهم مشكله؟ يبقى واضح ان التكامل ده يبقى كام؟ فاهمين الفكره؟ طب اخر واحد سميه ده بقى سي 3 هيساوي تكامل على مسار مغلق اسمه سي 3 يبقى اي 1 زائد زد صح ولا لا؟ زائد زد تربيع في كام؟ حد متضايق؟ كويس. كله مقتنع ان عند الاثنين
ده بس اللي مش هيكون اناليتيك فهيديني رقم، والاناليتيك هيدوني اصفار، صح ولا لا؟ طيب تعالى بقى نبدا نشوف واحد واحد نحسبهم. فاهمين بس بدايه المساله؟ طيب ان انا بقسمهم لثلاث مسارات كل تكامل في شغل. طيب نبدا بدايه كده. هنا السنجولار بوينت عند كام؟ يعني نبدا نحسب اي واحد. السنجولار بوينت عند 0 صح؟ ده بقى اشتغل الريزيديو اسهل بالاكسبانشن ولا بالليميت؟ طبعا اكسبانشن دي اسينشال اصلا، صح ولا لا؟ طيب يبقى 1 زائد زد زائد زد تربيع. فك بقى الايد بتتفك ازاي؟ فك كده يا شباب. طب يلا ها يبقى ريزيديو بكام؟ 1 وعامل زد اس سالب 1 اللي هو فين؟ يجي منين زد اس سالب 1؟ يا مسهلات وده وده 1 ايه كمان؟ وده في اخوه بعد كده ولا لا؟ ده مع اللي بعديه صح؟ ايه ده؟ ايوه في ايوه بس ده في حاجه المفروض دي في فاكتوريال 2 ولا حد بيعترض، ناس محترمين طيب كمان تقدير المعيد دي حاجه كويسه هو ولا تقدير ولا حاجه، انت مش واخد بالك اصلا. يبقى 1 صح؟ زائد نص زائد سدس كله مقتنع؟ طيب يطلع كام ده؟ مش هنختلف الارقام دي خلاص بقى فيها الات بقى تطلع 5 على 3. طيب يبقى التكامل الواحد هيديني 5 على 3 في 2 باي ار صح؟ تعال نشوف اللي بعده اي 2. طبعا دي بقى اللقطه هنا هنعمل ايه؟ هننفع اسيبها كده؟ انا مفك حوالين مين؟ زد ناقص 1 يبقى اي زد اخليها ايه؟ زد ناقص 1 صح ولا لا؟ يعني دي تبقى 1 زائد صح؟ زائد 1 زائد انا كل واحد هزود 1 وناقص 1 واضرب الكلام ده في كام؟ زائد ناقص 1 نمسك بقى الكلام ده خلاص احنا عرفناه وشرحناه. يبقى ايه بقى؟ يبقى عندي ايه دلوقتي؟ فك دي بقى كده ونضفها. 1 1 2 تعالى ناخد ترم زد ناقص 1 الاول تربيع صح؟ الاول في الثاني في 2 وده 3 بزد ناقص 1. اللي بعده 1 1 1 3 ده اللي هيطلع كويس كده؟ في يلا بقى نفك ده يا جماعه مع بعض. 1 على 1 على الفاكتوريال وبدأ انت واخد بالك الراجل لا الراجل الفاكتوريال اهو. دي باينه ولا ايه؟ صح كده؟ يبقى ده يساوي كام؟ فين معامل زد ناقص 1 اس سالب 1؟ هم 3 برضه 3 ده مع ده اللي هو 1 على 3 فاكتوريال وده يجي مع مين؟ 3 على مع ده 3 على 2 فاكتوريال وده مع ده اللي هو 3 صح؟ 1 ونص و3 4 ونص وسدس يديك كام؟ 9 على 2 1 على 6 صح؟ 27 على 6 28 على 6 صح؟ اللي هي كام؟ سيبها كده اللي هي 14 على 3. طبعا انت يعني مش مشكله الارقام اي 3 هنعمل ايه؟ ما انا مش هكرر بقى خلاص. اي 3 هنعمل ايه يا شباب؟ هو مش هنحلها كتير بس طبعا هو واضح ان مساله طويله شويه. هو احمد بيتصلها ما شاء الله كويس قوي. دي هنفكها ازاي؟ كل واحده فيهم ايه؟ زائد ناقص زائد 2 صح؟ وظبطها هتلاقي الريزيديو ده 29 على 3. خلاص احنا عملنا بتاعت الواحد مش عايزين نكرر بقى 29 على 3. يبقى التكون النهائي بيساوي كام يا شباب؟ اي 2 ده 2 باي اي في سمشن الريزيديوز هم دول 5 على 3 زائد 14 على 3 زائد 29 على 3. ما طلعش رقم كويس ولا ايه؟ 28 على 3 مش مشكله. نعم ما كل واحد فيهم 2 باي اي في الريزيديو بتاعته فخدت 2 باي اي عامل مشترك صح ولا لا؟ اتمنى ان الناس تكون معايا جميل جدا. ها حد عنده مشكله؟
تعالوا نشوف فكره ثانيه يا شباب. الساعه كام؟ لا معانا 5 دقايق لسه. لازم نفرهدك في السكشن ده. اطول. السكشن اللي فات كان السكشن اللي فات قعدنا ساعه الا ربع بس لو حد فاكر بتاع الاسبوع اللي فات. احنا لينا بقى يعني حاولوا يا جماعه بس الدكتور ما يقولش حاجه زياده في المنهج الله يكرمكم علينا صحتنا خلاص يعني. انت ايه الاسبوع ده؟ تكون من 0 ل 2 باي؟ طب هيجي ايه تاني بقى؟ لا خلص وقال خلصت المنهج؟ هيحل نوقف بس الكلام. اصفار مقام هنا مين؟ لما بطل اديك اخش اشوف ايه اللي بيحصل فينا. الزد بيساوي كام؟ اصفار الساين مش كي باي؟ كويس. طب والواحد ناقص كوزاين؟ مش ده معناه ان كوزاين زد بتساوي 1؟ غلط ده. 2 كي باي مضاعفات الزوجيه صح كده؟ طيب واضح ان هنا كلنا على الاكس ولا على الواي؟ كله على الاكس. اول نقطه عند كام؟ عند كام صفر اللي هي بصفر. طبعا عند كام واحد؟ باي و2 باي صح؟ وطبعا سالب باي ولا لا؟ طب هل 2 باي دي الباي دي 3 وحبه، 2 باي دي تبقى 6 و8 من 10 ولا 6 و4، هل دي اقل من 5؟ يبقى واضح ان دول بس اللي جوه مين؟ 5. هعمل ايه؟ خلاص انت لو فهمت القصه نفس الكلام الافكار بس ايه؟ كل مساله افكار بسيطه. نحسب كام الزيرو هنا؟ عند الزيرو والباي صح ولا لا؟ طيب يعني هو ايه ده؟ هو المجد بيحب يكسب. حلو قوي. السؤال ده عمره يا جماعه. بس السكشن خلص. هتشوف بقى اجابه السؤال ده. المره الجايه ان شاء الله لو في مشاكل ما قلتوش كده حد في اول الاسبوع.